ما يتشرط ومول الدار ما يفرط. كنتواجدوا اليوم في مدينة اسفي، جينا عندكم ضياف وماش جيناش يزينا خاويه. جبنا لكم هاد العروسة ما شاء الله، فيلا بمساحة 340 متر على ثلاثة الواجهات، كتواجد في جاردن سيتي، لاول résidence fermée في هذه المدينة هذه. الاخوان تفضلوا تقوموا معنا بالزياره. هي كي دايرة ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها double salon، صالون تقليدي اللي هو هذا ب l'habillage، les rideaux électriques، la clim كما كتشوفوا. الثاني اللي هو هذا، الرخام في الارضية وكذلك في الدروج، les garde-corps بزاف trempés، toilettes des invités، les vasques، table à manger، صالون الثالث، cheminée ديالو، la télé، la cuisine اللي هي هذه كما كتشوفوا، يعني كتمشي équipée، les placards، plaque و la hotte والفران وكلشي. الاخوان كاين هنايا بلاصة السيارة ديالك، وكاينه كوزينه ثانويه، وكاين هنايا gazon artificiel كما كتشوفوا اللي هو هذا، وكاينه واحد الخصه هنايا. الطابق الاول اخوان فيه ثلاثة الغرف، عندك l'habillage، suite parentale الاخوان اللي هي هذه كبيرة بالباركي، عندك بالكون، عندك salle de bain اخوان، salle de bain وفيها الرخام، وعندنا هنايا dressing. الى dressing الاخوان راه chambre اخر هذا. اخوان هاد ال résidence fermée فيها piscine، فيها salle sport، يعني فيها كاع les activités الاخوان اللي كيخصوكم. عندك la chambre الثانية اللي هي هذه ديال الاطفال كما كتشوفوا، كذلك بالباركي، يعني كاع les chambres parquet، placard، la clim، وكذلك عندك balcon، salle de bain اللي هو هذا، وعندك ال chambre الثالث كما كتشوفوا اللي هو هذا، كذلك البالكون، كلشي، يعني فيلا غزاله ما شاء الله.